بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آله وصحبه ومن تبع هداه. معشر الإخوة المتابعين والمتابعات من أبناء وبنات هذا الوطن العزيز، اسمحوا لي أن أقول لكم أنني اليوم أحدثكم وأنا متأثر، حتى لا أقول أنني حزين، لأنني البارحة وجهت لكم كلمة متعلقة بالتسجيل في اللوائح الانتخابية وتقديم الكلام جرني إلى الحديث على المباراة ديال اللي كانت عندنا ديال المغرب مع السنغال، ويعني نظرا لكوني بلغني ما بلغني من الاحتكاك الذي وقع بين المشجعين ديال السنغال وبين الناس ديال الامن ديالنا، يعني الى اخره.